السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ امور غاليه. كنتمنى الفيديو الاخر اللي درنا مع بنت مع نور بيوتي يعجبكم. واليوم حنا جبنا لكم سلعه جديده. غنفكركم بدا بواحد السوال ديال السيرفات، لانه كنجيبوه كيسالي لنا بزاف البنات اللي كيطلبوا لينا. انا غنوري لكم دابا. غندير لكم بهذا اللي فيه صاله بويفرين، كيجي لارج، هذا كيجي طاي اوت. البنات اللي كيلبسوا 46 كيجي قدهم. فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. حتى هذا اللون ديالو فيه بلونوي. الثمن ديالو 100 درهم. فيه هاد لاستيك هذا هنا لتحت، كيجي مجموع. البنات اللي رقيقين كيجيو عريض بويفرنت، انا كيتلبس لارج. والبنات اللي عامين كيجيهم لاصق وكيجي طاي اوت لان عنده قطع هنا كبيره. كاين هاد لاكولور هادي بلونوي، كاين هاد البوردو، كاين هذا موف مغلوق سيفوريا، حتى هو فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. لاطاي ديالته كتلبس حتى 46. البنات اللي عامين كيجي قدهم. هذا مثلا هذا لارج، ها هو كيلبس 44. البنات قيسين قدامي وعارفه كيفاش كيجي. كاين هاد الكري فونسي، هادو كنجيبوهم وكيساليو. داكشي علاش خاصني دائما نفكر كليا، لان كيجيو بعد الماتش ما تيبقاوش. حتى هو دائما سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن ديالو 100 درهم. كاين هاد الكري كلير، حتى هو فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. دائما الثمن 100 درهم. ولا ماتيغ ديالو قطن، حاجه مزيانه وسخون ديال هاد البرد. كاين هاد الغوز، هذا بالنسبه لهذا حتى هو فيه طاي كبيره، حتى هو فيه حتى 46. الاكس لارج ديالو كتلبس 46. هذا دابا هذا اكس لارج. غنوري لكم العرض اللي فيه. ها هو يعني مولات 46 كيجي قدا. الثمن دائما 100 درهم. كاين هاد لاكولور هادي موطار، هادو والله الا كيجيو واعرين في اللبسه. وحتى لاطاي ديالهم ماشي كتجي قصيره ولا شي حاجه، كيجي طاي اوت مزيان، كيجي مجموع في اللبسه. والبنات اللي رقاق دائما كيجيهم لارج، اللي كيبغيو يلبسوا البويفرين. الثمن دائما 100 درهم. ولي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. وعندي كميه محدوده، يعني اللي بغات شي حاجه تسكرينيها وتصيفط لي في 066 57 24 97. واللي بغات تجي للمحل تجي حنا في مدينه قديمه باب مراكش ديال الدار البيضاء. بالنسبه لليفريزون كاينه في كازا وكاينه خارج كازا. كاين هاد لاكولور هادي مبارده، حتى هو نفس لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هاد الحمر هذا، حتى هو نفس لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. دائما كنكرر نعاود لكم انه كيلبس 46، يعني بنادم اللي عامر شويه راه كيجي قدو هاد السوال. كاين هاد البوردو هذا نفس القياسات سمول ميديوم لارج اكس لارج. هادو كيجيو بويفرند. انا باش غنوري لكم موديل اخر كيجي مجموع. هادو اللي وريتكم الاولين كلهم كيجيو بويفرند عراض. بالنسبه للبنات اللي كيلبسوا 46 كيجي قدام هاد الموديل هذا، وحتى الكاونتويت يقدر يجي قدام. كاين هذا كان عندنا وسالو عاود جبناه عاوتاني. هذا ديال تركيا، هذا فيه غوز فيشيا. هادو كيتلبسوا بحال الكولون، كيجيو لاصقين وكيجيو طاي اوت مع لي تيشيرت قصار، كيجيو واعرين بزاف. كتقدري دير معاه شي خبيه قصيره صوتي. حتى هذا فيه لاستيك من التحت، فيه دائما سمول ميديوم لارج اكس لارج. وعنده هاد الخياطه هنايا، الاولى كان سامبل وعريض، هذا لا، هذا كيجي بحال الكولون. حتى هو 100 درهم الثمن ديالو. ولي طاي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. غير الفرق ان هذاك كيجي عريض والاخر كيجي بحال الكولون، كيجي سليم. كاين هاد البوردو فونسي، والثوب ديالو كيتيرا لان ستريتش. ها هو دائما لاستيك الباندا في التحت. الثمن دائما 100 درهم. لا طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج.
لي زابوني اللي عندنا قدام مرحبا بهم، هما عارفين انهم يديروا لايك ويديروا كومونتير، واللي داخلين اول مره جداد كيشوفونا يديروا ابوني ويديروا لايك ويكتبوا كومونتير باش نعرفوا اشنو كاين. وانا كنقرا لي كومونتير وكندير بداكشي اللي كتقول لي. كاين هاد الغوز في هاد لاستيك هنا حتى هو دائما لابونط لتحت، لان هاد السيوطات ديال هاد العام كلهم مجموعين. لا الغوز بيبي وفيه هاد الكتبه بالابيض. دائما لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هاد النوار هذا نفس الموديل طاي اوت سليم، لابوند من التحت مجموع، ليكريتور بالبلون، ولا طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن دائما 100 درهم. اللي عجبتها شي حاجه معروفه 066 57 24 97. ليفريزون كاينه في كازا وكاينه خارج كازا. وبارطاجيو اختي الفيديو الله يخليكم باش الناس كلهم يعرفوا هذا المحل ويستافدوا ان شاء الله. كاين هذا بلوغوا حتى هو اللي طايلي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هذا الخزيب حتى هو سمول ميديوم لارج اكس لارج، نفس لاكوب ديال الاولين. كاين هذا البيض هذا نفس الموديل حتى هو دائما لابونت لتحت، اللي طايلي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن 100 درهم. كاين هذا السوال هذا ستيل بارا فيه بلو سيال بالبلو بالبلو بالبيض، شويه صفيفه مع شي بودي ولا سويت في شي من هادو، كيجي واعر بزاف. فيه لا طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج. عنده لي بوش هنا ولا ماتيير ديال تقطن. الثمن ديالو 100 درهم. كاين هاد لافيست هادي بقاو عندي فيها جوج بياسات. هادي فيها 36 وفيها 38، يعني فيها غير طيط صغار. الثمن ديالها 100 درهم. كتجي سخونه بزاف، عندها التصنيفات هنا ها هي، وفيها لا دوبلو كتسد كروازي ها هي. لا ماتيير سخونه من الداخل والثمن ديالها 100 درهم. كتجي ايفازي من الجناب، كتجي شويه طويله وعندها دو بوش القدام، واللي بغات دير لها شي سنطار عندها بلاصه لا سانشا باش كتعطي واحد الديكور اخر. كاين هذا البلو مارين لي مونش 3 كار، عنده هاد لابوند هنا لتحت. هذا كيتلبس مع طاي اوت ولا مع ان بونطالون ديال الجين، تقدر دير تحت منو ان كول غولي. الثمن ديالو هذا 50 درهم. كاين هاد بودي قصيوه، عنده هاد القفيلات هنايا كيتحلوا بحال بشي فيست لي مونش لونغ. القب ديالو قطن 100%. شوف ديروا فيه واحد اللي غير كيتيرا ها هو. الثمن ديالو 50 درهم، وبقات فيه كميه محدوده. كاين هذا صوفا رقيقه كيجي كل في، عنده هاد لي بوطون هنا لتحت 4 بوطون، كتقدروا تسدوا 3 وبقى وحده بحلوله غير ديكور. كيجي قصيور لي مونش طوال، التوب ديالو كيتيري، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد البول هذا ديال الصوف، فيه هاد الذهبي هذا وفيه لي كولور بالكراميل ها هو. كيجي واعر في اللبسه ولا مارك ديالته ها هي. لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج ديالته مبقاتش، تباعوا لينا. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد لا كولور هادي حتى هي في هاد البغيون هذا دائما، اللون ديالها في البوردو روج بوردو. الكويل عندها في النوار، ولي مونج تاعهم عندهم الباندا بالكحل، والتحت عنده باندا بالكحل.
لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج، الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد اللون هذا فيه الموتيف بالبلو غوا والارضيه بلو مارين بلو نوي، فيه شويه ديال البايونه ما تيبانش. الكول دائما في الكحل، لي مونش في الكحل ولا بوند هنا في الكحل. لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج، الثمن 50 درهم. كاين هاد السويت كيجي واعر بزاف، هذا مونطوني الكري، فيه القطن ديالو زوين بزاف من الداخل. عنده هنايا الكمام النص ديالو مطريكو، هذا كيتيرا، ولي مونش ما كيجوش طوال، كيجيو حتى لهنا. عنده هاد اللعيبه هنا، هاد الريش هنا، وعنده هنا لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن 50 درهم. كاين هذا كنجيبوه سالي نعاود جبناه، كنذكرو به الكليان باش يرجعوا ليهم مرحبا. هذا الارضيه ديالته بلون كاسي، وعنده الديزاين بالكحل والكري، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن دائما 50 درهم. عندي هذا مونطوني، لي كولور ديالو فيه واحد الالكتريك، كيجي واعر بزاف وسخون. لي طاي اللي فيه السمول والميديوم، يعني ما كاينش كثر من الميديوم، السمول ميديوم، فيه واحد الفتيحات هنا في الجنب، والثمن ديالو 50 درهم. هذا ما عنديش فيه بزاف، شي 3 بياسات هما اللي كاينين. عندي هذا كرون طاي كيلبس حتى ل 50 بالكري اون القدام، والله عنده بلو سيال، والمونش عنده وحده فيها الابيض، وعنده المونش الاخرى فيها الكري. ها هو كيجي عاد بزاف، الثمن 50 درهم. الثمن ديالو الحقيقي هو هذا، ها هو. كاين هذا مطلوب لينا بزاف الكليانت اللي خداو عندنا، كيجي واعر في اللبسه وسخون، الستيل ديالو خطير، حتى هو كيلبس حتى ل 50، الثمن ديالو 50 درهم. كاين هذا غنوري لكم في المانكا، هذا كيجي زوين بزاف، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالو حتى هو 50 درهم. هاد القميجه حتى هي جات، ها هي هادي كانت سالت لينا بزاف الناس اللي جاو على قبلها. هادي راه جبناها، فيها 38 40 42 44 46 44 46 48 50 52 54، فيها حتى 56، الثمن ديالها 50 درهم. ها هي كتجي واعره بزاف، هادي بزاف الناس اللي خداوها عندي، هادي ما بقاتش ولا فيها كميه قليله. عندي هاد البوليو، هذا هاد الكا كيجي بحال لافيست، كيجي ايفازي، الثوب ديالو سخون، فيه الكري والبوردو، عنده دو بوش هنايا ديكور. كاين هاد السوار ديال القطيفه في الكري، هذا بقات فيه 36 38 40، يعني طايت كبر ما بقاوش فيه سالاو. انا غير كنوري لكم، كيجي واعر في اللبسه، كيجي طاي اوت شويه، والتحت كيجي شويه مجموع. القطيفه راه سخونه، هذا البنات كتقدروا ديو معاه هذا السوار بعدا 50 درهم، وكتقدروا ديو مع هذه راه كتلبس دو بياس، كتبان لك بحال لابسه قميجه وسمو، هي غير وحده. ها هي تقدر دير مع انكل غولي تحت منها، وهذا مع هذا كتجي لبسه خطيره بزاف. فوق 50 درهم والسوار 50 درهم. وتقدري دير مع هذا الكارديغون هذا، ها هو ها هو. انا كنحاول نقرب لكم اللبسه باش تشوفوا كيفاش كتجي. دائما السوار 50 درهم، وهذا الكارديغون فيه سمول ميديوم لارج اكسترا حتى هو 50 درهم. إلا عجباتو شي حاجه سكريني وصيفطوا لنا 066 57 24 97. المحل البنات كيتواجد في المدينه قديمه، باب مراكش، السماط، كاين القهوه ديال الحوت. اللي سولتوا على امينه غيجيكم حتى المحل. ومرحبا بكم، مرحبا بلي زابوني كاملين وبالجداد. ديروا ابوني ودخلوا عندنا، يديروا لايك، يديروا بارطاجيو لي الفيديوهات باش هكا الناس تستافد. وغادي نختم لكم بهذا البودي هذا اللي كيجي واعر بزاف،
كيتيري مزيان ها هو، يعني اي بنت تقدر تلبسو، فيه حتى 46 يعني اكس لارج ديالته كتلبس 46 والثوب ديالو قطن 100%. ها هو فما كتجوري كيتباع، يعني فيه طي واعره. هذا ها هو شتي يعني خطير بزاف، والكول هكا كيجي بحال كول باطو، يعني ما كيجيش متبع على حتى شي حاجه. الثمن ديالو 50 درهم. لي طاي اللي فيه ميديوم لارج اكس لارج. وهكا غنكونوا جينا على ختام الحلقه، وكنتمنى هاد السلعه ديالتنا تكون كتعجبكم وتستافدوا منها، واعانكم الله الى حلقه قادمه ان شاء الله.